الاستاذ سمير احمد محار. تحياتي ليك يا استاذ سمير، ماشي؟ عشان انت زعلان وبتقول لي تبا لكم ينفع تقول لنا تبا لكم عشان ما بنقولش اسم حضرتك يعني في الفيديوهات. تحياتي لحضرتك يا استاذ سمير، وكل سنه وحضرتك طيب بمناسبه الفطر المبارك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم يا رجاله. احنا الصبح بدري في الشقشاق وادعوا لنا اهوت، احنا لسه والله نازلين على النور. والله يا جماعه احنا لسه في الشقشاقه، لسه وش المترد على الصبح. بالك لسه يا دوبك ربنا ايه الجو لسه بشاشه اهوت. احنا بعد الفجر على طول يا جماعه، خدت بالكم ولسه اهوت. وادعوا لنا ان ربنا يرزقنا، ودوس لايك واشترك في القناه كشفنا شويه عشان يوصل لنا مننا كل جديد، واللي اشترك يشترك تاني وتالت. وكل سنه وانتم طيبين. انت الصحه والسلامه، كل سنه وانتم طيب، كل سنه وانتم طيبين يا جماعه بمناسبه عيد الفطر المبارك، وكل سنه وانتم طيبين. احنا طبعا كشفنا شويه بالليل، كشفنا على عده شويه بالليل اهو اللي ربنا كرمنا بيهم اهوت شويه اهو. طبعا السمك ده يا جماعه عشان الناس اللي بتقول عايز صغير، السمك ده كله حجاري خنيني بليمي. السمك ده بيتباع، سمك هنا بيتباع، سمك حلو يعني، حته بياضه وقرموط وشكاره استاكوزا اهيت ايه، نص شكاره اهي بالصلاه على النبي. واحنا لسه بادئين يعني ايه، لسه الجو بادئ يشقشق اهوت، وانتظرونا في اللي جاي ان شاء الله. والناس يا جماعه اللي هي بتخش تشتم في التعليقات والكلام من ده، ومش عارف الاستاذ ايه اللي كاتب بيقول انتوا عالم جعانه، وتقول ده الميه ميتنا، عمره ما ينزل حد فيها يصطاد. لا يا جماعه، الناس الاماكن اللي انا بقول لكم عليها ديت انا تحت امركم فيها. اللي يجي ينزل على دماغي ما شلتوش الارض نشيله فوق دماغنا، بس يؤسفني ويحزنني معلش يعني في اللفظ ان الاستاذ اللي هو بيقول انتوا عالم جعانه. لا يا استاذ، انت اللي انسان جعان، انت اللي انسان ما انتش محترم. عشان تعلق تعليق زي ده يبقى انت انسان ما انتش محترم. وان شاء الله لو اي تعليق منك تاني مش كويس انا هخفيك من القناه خالص، ماشي؟ وانتظرونا يا رجاله في اللي جاي. ومعلش التعليق ده عشان ما ينفعش اصلا ان هو يقول لي عليك الكلام ده. احنا انتوا عالم جعانه والميه ميتنا ومحدش ليه فيها صد، احنا بنهزر وبنضحك عشان بس مع متابعينا وحبايبنا وكده. لكن لو حد جه يصطاد احنا على دماغنا، يجي على دماغنا. واحنا بنقول اماكن، احنا زي ما انتم كده، احنا برضو احنا مش منين، احنا بنيجي برضو نصطاد وبنسترزق، والارزاق على الله. وربنا يرزقكم ويرزقنا يا رب. وانتظرونا في اللي جاي يا رجاله. اللهم على موضوعنا، الصلاه على النبي. ارفع اول جوبات يا جماعه. طبعا ديت الشبوب بتاعت الاستاكوزا. طبعا احنا الموسم ده موسم الاستاكوزا، احنا بنشتغل على الاستاكوزا احسن من السمك دلوقتي. ارفع يا باشا يلا. اول جوبه معانا يا جماعه. اول حاجه بنفك الحجر بتاعها كده، والسره اللي هي بتبقى اخر الجوبه دي بنبقى رابطين فيها ايه، حبل زي كده بنفكه زي ما انا اوريكم في فيديو طريقه عمل الجوبيه البياض والقراميط، ماشي؟ اهوت بتفك كده، وبيقوم رافع بقى هو المعلم رمضان كده، ونفض فين؟ هنا كده. طبعا يا جماعه الاستاكوزا بننقضها، بنحطها في الشكاره اللي ديت، ماشي؟ والسمك البليمي ده صغير كبير، السمك البليمي ده بيبقى في حته بياضه مثلا اهيت ربنا رزقنا بيها برضه، ماشي؟ دي اللي انا وريتها لكم في اول الفيديو دي بتبقى حلوه، لكن دي صغيره حرام، ماشي؟ دي صغيره اهي، اول ما بتطلع على طول بنقوم رامينها على طول اهي يا جماعه. يلا اما تكبري تجيلنا، ماشي؟ ما تروحيش لحد غيرنا عشان الاستاذ اللي بيقول انتوا عالم جعان. عيب يا استاذ الكلام اللي انت بتقوله ده، عيب. انت راجل محترم، ما ينفعش ان انت تخش تكتب تعليقات زي دي. يلا بقى يا نهار ابيض. شوفوا يا جماعه، شوفوا يا جماعه الجوبه فيها قطع قد ايه. تخيلوا الجوبه دي بقى كان فيها سمك قد. انتظرونا في اللي جاي يا جماعه، هنخيط الجوبه وهنرجع لكم تاني. طبعا يا رجاله بقى ايه، احنا بنودع رمضان، شهر رمضان الكريم. النهارده يعني خلاص بكره الوقفه وبعده العيد، اخر يوم في الشغل بقى. واحنا قلنا ايه، نبص على العيد ده بقى بالمره ايه، عشان بقى طبعا ايه اجازه العيد بقى. كل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله بعد العيد انتظروا بقى منه فيديوهات ايه احلى واحلى. اللي فات ده كوم، واللي جاي كوم تاني خالص. انتظروا معانا ان شاء الله بعد العيد فوق الخيال باذن الله. قول باذن الله. قدم المشيئه، مشيئة الرحمن، يعني حاجه فوق الخيال. يلا بقى شهاء اهو يا رجاله، ماشي؟ بيض اهو عشان الناس اللي بتقول ايه انتوا بترموا السمك الصغير. والله يا جماعه احنا بنرمي السمك الصغير يعني، مش بنخليه حته. يا رجاله فين بيض صغير ازاي؟ معاكم ساعه لورا كده يا رجاله. ده دقمه اهو، دقمه صغير. جوبة الاستاكوزا اللي جايه دي. ارفع على باشا. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، اللهم زد وبارك يا رب. طبعا يا جماعه الميه النهارده هي مش وحشه، حلوه برضه، منقله وكده، بس مش زي ايه
مش زي قبل كده. طبعا الكراكات والحفارات شغاله زي ما انتم شايفين الميه جايه معاه فيها حمول وليخه ازاي. في ناس بيقولوا عليه حمول وفي ناس بتقول عليه ليخه وفي ناس بتقول عليه ريم. اهو ده كلته شغل وزباله والكلام من ده، وده كلته شغل الحفارات في الميه. بسم الله ما شاء الله. الناس يعني الحفارات وكده شغالين في كل الترع وفي كل المصارف وبيرصفوا الترع اللي هي الصغيره. بص بسم الله ما شاء الله شغالين يعني. وربنا يخلينا السيسي. وربنا يخلينا سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي. اهو يا جماعه استاكوزا اهيت والشغل اهو. استاكوزا اهيت دي اللي في الشكاره دي بقى بنحط فيها الاستاكوزا كده. وطبعا بعد ما بنخلص احنا بنفرز بقى الاستاكوزا بقى بنحطها هنا. السمكه الصغيره بنرميها. البلمي بنخليه اللي هو الخناني بنخليه عشان هي بيتباع اي مقاس منه بيتباع. طبعا الصغير بيترمي. بياضه زي دي كده طبعا قبل ما بتموت. بياضه اهوت اهو. ده كله بياض صغير اهو يا جماعه اهو بنرميه. ده اول حاجه بتترمي هي والشر الابيض والكلام من ده. لكن الخنان اللي هو الحجاري البليمي ده بنخليه بنبيعه. والاستاكوزا بنفرزها في الشكاره ديت ماشي. وبعد ما بنخلص شغلنا بنروح نسلمها للراجل التاجر بياخدها من هنا. بيوزن الكيلو دلوقتي يا جماعه عامل 35 جنيه. احنا بنبيعها دلوقتي عامل 35 جنيه. زي ما قلت لحضراتكم قبل كده هي هتبقى شغاله والموسم بتاعها شغال. يوم بتطلع فوق يوم بتنزل تحت في السعر بتاعها يعني. وهي ماشيه برده مهما كان تبقى احسن من السمك شويه. احسن من السمك بحيث بيعتها بتبقى بيعتها سهل وكل حاجه سهله فيها يعني. تروح توزن. شوفوا يا نهار ابيض. شوفوا بتاع من الجوبيك منها بقى متغطاسه يا جماعه ما فيهاش تهويه. جايبه قراميط قد ايه ميته. هنفضها بقى يا جماعه وانتظرونا في اللي جاي ان شاء الله. ضمر الحداد يا رجال. النهارده شغالين في ضمر الحداد. كوم الخوالد وانت طالع على ضمر الحداد. عادي سلسله صغنطه. عادي يلا روحوا اهو قراميط يا رجال. الله ماشي. طب القرموط ده زهقني كل شويه يطلع من البتاع بهدل لنا القارب. شوفوا يا جماعه. شوفوا الاستاكوزا بتعمل ايه في السمك. تاكل السمكه ازاي. على النعمه لو انسان ما ياكلها كده. يلا يا باشا انتظرونا في اللي جاي يا رجال. وانت يا صاحبي ها يلا ارفع مرادون. ايه يا ابني مقطوعه ولا مقطوعه ولا في حاجه يا عم. يلا مش مشكله بقى انت تعمل ايه. يلا يا باشا. ايه ارفع بقى. ارفع القلقان بس. صلوا على النبي يا رجال. صلوا على النبي. انتظرونا في اللي جاي.